خلقك على نفس فتحة الفم، لا أتكلف ولا أتعسف ولا أقول خلقك يا أحاول توسعة المخرج قليلا، لا أعصره عصرا فأقول يا، وهذا خطأ. يا النداء لوحدها وأيها لوحدها، ويسمى بالمد المنفصل الحكمي. الكثير منا يقع بالحيرة، هل هو مد بدل أم هو مد عوض؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في درس جديد من سلسلة تعلم التلاوة برواية حفص عن عاصم من طريق الشاطبية، ومع سورة الانفطار حرفا حرفا وصولا لإتقان بعون الله وتوفيقه. معكم أختكم رويدة في قناتكم قناة ورتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء، ننتقل من فتحة الذال إلى إسكان السين. حرف المد يسقط بسبب التقاء الساكنين. الساكن الأول هو حرف المد، والساكن الثاني هو بداية التشديد بحرف السين، ونحن نعلم أن بداية التشديد سكون. اللام شمسية مدغمة في السين، فلا أعتبرها حرفا ساكنا لأنها لا تلفظ، تسقط لفظا لا رسما. وهمزة الوصل تثبت عند الابتداء فقط، وهي ساقطة أثناء التلاوة في درج الكلام عند الوصل. إذا نقول إذا السماء. لدينا حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد واجب متصل، يمد بمقدار 4 إلى 5 حركات برواية حفص. انفطرت، ننتقل من ضمة الهمزة إلى إسكان النون. همزة الوصل أيضا تسقط في درج الكلام، ولو ابتدأت بها أقول انفطرت، لأن الحرف الثالث في الفعل مفتوح فنبتدأ بها مكسورة. إذا تقرأ همزة الوصل إذا كان ثالث الفعل مفتوح أو مكسور نبتدئها بالكسر، وإذا كان مضموما نبتدئها بالضم. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الفاء، فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة. انفطرت، نفخم الطاء والراء، نقف على التاء بهمس، فهو من حروف سكت فحثه شخص. إذا السماء انفطرت. وإذا أيضا ننتقل من فتحة الذال إلى إسكان اللام القمرية. وإذا الكواكب، لدينا ألف ساكنة وقبلها حرف مفتوح، فهما الطبيعي حركتين. وإذا الكواكب ننتقل من ضمة الباء إلى إسكان النون، همزة الوصل تسقط في درج الكلام. لدينا نون ساكنة وبعدها حرف التاء، فالحكم إخفاء حقيقي. انتثرت، نهمس التاء. وإذا الكواكب انتثرت، ننتبه لتفخيم الراء وتخليصها من ترقيق الثاء والتاء. وإذا البحار، أيضا انتقل من فتحة الذال إلى إسكان اللام القمرية، لا نقول وإذا البحار وهذا خطأ. أيضا انتبه لنطق اللام القمرية، فهي من حروف البينية للعمر. البحار، نفخم الراء لأنها مضمومة. فجرت، نشد الجيم، نفخم الراء ونقف على التاء بالهمس. وإذا البحار فجرت. وإذا القبور، أصبر على اللام القمرية ونعطيها الجريان الجزئي، نتم ضمة القاف والباء نعطي المد الطبيعي حقه، نفخم الراء. بعثرت، نصبر على العين فهي من حروف لين عمر، نفخم الراء ونهمس التاء. وإذا القبور بعثرت. علمت، ننتبه من عدم الاختلاس، نعطي كل حرف حقه ومستحقه. علمت، نتم كسرة اللام، نهمس التاء لأنها ساكنة. نفس ما، نصبر على الفاء، ودائما زمن الحرف الساكن أطول من زمن الحرف المتحرك. لدينا تنوين وبعده ميم، فالحكم إدغام كامل مع غنة أكمل ما تكون. قدمت، نفخم القاف نشد الدال ونهمس التاء. وأخرت، نفخم الخاء والراء ونقف على التاء بالهمس. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها، أصل الكلمة يا النداء لوحدها وأيها لوحدها، إذن المفروض أن يكون هذا هو مد منفصل، لأن حرف المد في كلمة والهمس في كلمة أخرى، لكنه رسم متصلا
بالرسم العثماني رسم المصحف. إذا نقول أنه مد منفصل حكما متصل رسما، ويسمى بالمد المنفصل الحكمي، ويمد 4 إلى 5 حركات كالمد المنفصل والمتصل برواية حفص عن عاصم. يا أيها، لدينا مد طبيعي حركتين أيها، لكنه في الوصل يسقط. لماذا؟ بسبب التقاء الساكنين، الساكن الأول حرف المد والساكن الثاني هو اللام القمرية. أيها، هل أنتقل من فتحة الهاء إلى إسكان اللام القمرية. يا أيها الإنسان، لدينا النون ساكنة وبعدها حرف السين، فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة. الإنسان الطبيعي حركتين. ما أيضا الطبيعي آخر. غرك نفخم الغين والراء. بربك نفخم الراء وتم كسرة الباء. بربك أنتقل من فتحة الكاف إلى إسكان اللام القمرية البينية. الكريم نقف على الميم بالبينية وقبله حرف مد فهو مد عارض للسكون، يمد بمقدار 2 4 6 حركات. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي نشد اللام وتم كسرة الذال بعدها يا ساكنة فهم الطبيعي حركتين. خلقك ننتبه كثيرا لهذه الكلمة من عدم الاختلاس ومن تخليص المفخم من المرقق. نفخم الخاء نرقق اللام، نفخم القاف نرقق الكاف. خلقك، وننتبه من مجاورة القاف مع الكاف لأنهما من نفس المخرج. خلقك على نفس فتحة الفم، لا أتكلف ولا أتعسف ولا أقول خلقك بهذا الشكل. وأيضا ننتبه من عدم تفخيم الحروف المرققة، كأن يقال خلقك وهذا خطأ. فسواك نشد الواو بعدها الطبيعي حركتين. فعدلك نعطي كل حرف حقه ومستحقه مخرجا وصفة. نهمس الكاف وقفا لأنها ساكنة من حروف سكت فحثه شخص. الذي خلقك فسواك فعدلك. في أي لدينا حرف مد وبعده همز في كلمتين انفصل حرف المد عن الهمز فسمي مدا جائزا منفصلا ويمد بمقدار 4 إلى 5 حركات. أي نشد الياء ونتم كسرتها. صورة نتم ضمة الصاد بعدها حرف مد حركتين. صورة ما إدغام بغنة أكمل ما تكون. صورة ما الطبيعي حركتين. شاء حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة فهو متصل. ركبك نشد الكاف الأولى ونهمس الثانية. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا الطبيعي حركتين. بل أصبر على اللام فهي ساكنة. تكذبون يتم ضمة التاء نشد الذال يتم ضمة الباء بعدها الطبيعي حركتين. بالدين نقف على النون بسكون عارض وقبله حرف مد فهو مد عارض للسكون. انتبه من عدم همس الدال فلا أقول بالدين، تين خطأ. بالدي دي دي بالدين. أقي لساني قليلا عند حرف النون حتى نعطيه زمن البينية. كلا بل تكذبون بالدين. وإن نشد النون بغنة أكمل ما تكون. عليكم لدينا ساكنة وقبلها مفتوح فهو حرف لين. لدينا أيضا ميم ساكنة وبعد حرف اللام فالحكم إظهار شفوي. لا حافظين نقف على النون بسكون عارض مع مد عارض للسكون. وإن عليكم لحافظين كراما تنوين بعده حرف الكاف فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة. كاتبين لدينا ألف ساكنة قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. أيضا لدينا ياء ساكنة بعدها حرف ساكن سكونا عارضا بسبب الوقف فهو مد عارض السكون وقفا وطبيعي وصلا. كراما كاتبين. يعلمون ننتبه لحرف العين نعطيه زمن البينية.
يع، أحاول توسعة المخرج قليلا، لا أعصره عصرا فأقول يع يع، وهذا خطأ. يعلمون ما أصبر على الفاء. تفعلون لو. انتبه من عدم إعطائي الغنة، أضم شفتي ضم كافية وأترك فرجة في وسطهما. لو تفعلون، وأغلق الخيشوم لأتأكد من عدم وجود أي غنة. يعلمون ما تفعلون. إن نشد النون بغنة أكمل ما تكون، وننتقل من فتحة النون إلى إسكان اللام القمرية. إن الأبرار، والقليل الباء لأنها ساكنة من حروف قطب جد. فخم الراء الأولى والثانية. لا في نعطي المد الطبيعي حقه. نعيم، مد عرض للسكون وقفا وطبيعي وصلا. إن الأبرار لفي نعيم. ننتقل من فتحة النون المشددة بغنة أكمل ما تكون إلى إسكان اللام القمرية البينية. الفجار، نعطي المد الطبيعي حقه، نفخم الراء. لا في جحيم، نقفل مخرج الجيم ونقف بمد عارض للسكون. وإن الفجار لفي جحيم. ولا أقول نرقق الياء ونخلصها من تفخيم الصاد، نصبر على الصاد نعطيه الهمسة والرخاوة. والصفير ولا أقول يصلوا، لا، لو لدينا واو لينة. يصلونها، الطبيعي حركتين. يوم، أيضا واو لينة. يوم الدين، ننتقل من فتحة الميم إلى تشديد الدال. يوم الدين، ونقف في مد عارض للسكون. يصلونها يوم الدين. وما الطبيعي حركتين. هم، نتم ضمة الهاء، نصبر على الميم بعدها حرف العين، فالحكم إظهار شفوي مع غنة ناقصة. وما هم عنها، لدينا نون ساكنة وبعدها حرف الهاء، فالحكم إظهار مع غنة أيضا ناقصة. عنها، لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي. بغائبين، لدينا حرف مد وبعده همز في نفس الكلمة، فالمد واجب متصل يمثل 4 إلى 5 حركات، وأخفى لدينا مد عارض للسكون. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك، لدينا حرف مد وبعده همز في كلمتين فهو مد جائز منفصل. وخلف الدال. أدراك، لدينا مد طبيعي. ما الطبيعي حركتين. يوم، لدينا حرف لين. يوم الدين، أيضا نقف في مد عارض للسكون. وما أدراك ما يوم الدين. ثم نتم الثاني، شد الميم بغنة أكمل ما تكون. ما أدراك، أيضا لدينا مد جائز منفصل. ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا، لدينا من الطبيعي حركتين. تملك، نصبر على الميم فهي من حروف لين عمر. نفس لي، أصبر على الفاء، لدينا تنوين بعده حرف اللام، فالحكم إدغام كامل بلا غنة. نفس لي، يدخل التنوين دخولا كاملا في اللام فيسبب لي التشديد. نفس لنفس شاء، تنوين بعده حرف الشين فالحكم إخفاء حقيقي مع غنة كاملة. لنفس شيئا، لدينا يا ساكنة من قبل مفتوح فهو حرف لين. شيئا، نقف بألف مادية عوض عن تنوين الفتح وما قبلها همز. الكثير منا يقع بالحيرة، هل هو مد بدل أم هو مد عوض؟ باعتبار أن هذه الألف هي ليست ألفا أصلية، لأنها تثبت وقفا وتحذف وصلا، فوقفا هي ثابتة وهي عوض عن تنوين النصب، أما وصلا شيئا وتسقط هذه الألف، إذن هي عارضة وليست أصلية، فلا أستطيع أن أقول عن هذا المد أنه مد بدل، وإنما يطلق عليه من قبيل مد العوض. إذن وقفا نقول شيئا، وصلا شيئا والأمر، نصبر على اللام القمرية ونفث من الراء. يومئذ لله.
تنوين وبعده اللام، الحكم إدغام كامل بلا غنة. نقف على الهاء بالإسكان. ونعطي المد العارض للسكون قبلها حقه 2 4 6 حركات. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. لا تنسونا من دعواتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.